طب قبل ما اقلب هالصفحه، بتفكري بالزواج مرة ثانية؟ لا لا ابدا. ليه؟ ليك علي، حاحكي كثير بصراحة. اتمنى الزواج، ولكن هلا الشروط صارت كثير صعبة. شروطك او شروط؟ لا، أو شروطي انا كثير صعبة بظل الظروف الراهنة يلي عم بمر فيها كل الدنيا. يعني شو شروطك؟ غير انه انا كبرت بالعمر، انا ما عاد بنت صغيرة ابدا، يعني انا هلا بمرحلة بلشنا منتصف العمر، يعني من الاخر. بس ما بتخوفك الوحدة بعض الاحيان؟ كثير بتخوفني وكثير مضايقتني، وعم بحكي معك هلا كثير كثير بشفافيه لانه انا هيك متعوده، كثير زعجتني، وخصوصا بهي المرحلة اللي انا قطعت فيها كنت كثير بحاجة لحضن، لكثير شغلات. مين شو عرفك يمكن انا بحاله حب ما خلاني اكون بحاجة ل اها، يعني هيدا scoop. شكران مرتجى بحاله حب؟ انا بحاله حب اكيد، طبعا اكيد بحاله حب، انا ما بقدر. مين هوية العريس؟ لك حل عني الا انا بحاله.